السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وزملائي الأعزاء. أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهاردة عاوز أتكلم معاكم عن حاجة مهمة جدا، ولكن الفيديو ده مخصص لشباب مصر للطيور المهاجرة، شبابنا اللي موجود في الخارج. كويس؟ أنا ملاحظ إن في أغلبية الشباب اللي بيسافروا برا مصر بيفقدوا العزيمة والطموح، بيحسوا إن هم ضايعين، بيحسوا إن هم في يأس وإحباط. طب ليه؟ يعني ليه الكلام ده؟ ليه؟ لازم علشان تكون مستقبلك تتعب وتعرق، لازم تضحي. انت لما جيت الغربة ضحيت انك انت بعيد عن اهلك، لكن في سبيل تحقيق مستقبلك. علشان تحقق مستقبلك لازم تصبر وتستحمل، علشان لما توصل تبقى قاعد وتفتكر على الايام اللي انت قضيتها في غربتك وانت لوحدك. انت برا مصر، سافر بلدك. الموضوع مش بسيط، انت بتقدم خدمة. ايوه، انت بتقدم خدمة. في كتير من الغرب، في كتير من العرب ما نزلوش مصر، ما احتكوش بالمصريين. كويس؟ فوجود حضرتك على أرضهم دي رسالة، معناها يعرفوا مين هم المصريين. بمعنى حضرتك لو حد كويس، حد جدير بالاحترام، حد محترم، حد أخلاقه عالية، هيعرفوا إن مصر رجالتها كلها محترمة، رجالتها كلها عندهم طموح وعندهم هدف بيسعوا إليه. كويس؟ طبعا احنا عندنا نماذج كتير جدا مشرفة مصرية كانت بره مصر، سواء في الخليج سواء في بلاد أوروبا، نماذج مشرفة تشرف أي مصري. فحضرتك لازم تكون نموذج مشرف، تشرف نفسك قبل ما تشرف بلدك. لما تقول أو تكون مقرر إنك هتسافر، تعرف إنك أنت هتبقى هتشوف أيام متعبة، هتكافح، هتناضل، هتعرق علشان تكون نفسك، تكون اسمك. الموضوع مش هسافر ألاقي الموضوع وردي، لا، لازم أتعب وأعرق، لازم أضحي قصاد إن أنا سبت بيتي وأهلي، قصاد إنك أنت رايح تكون مستقبلك. فالموضوع مش بسيط، الموضوع مش سهل. ما تحسش ان انت اول ما اخدت تذكره السفر، ركبت الطياره، نزلت البلد اللي انت هتبقى موجود فيها، ان الموضوع هتفرش لك بالورود. لا طبعا، لازم نضحي، لازم نسعى، لازم ندور. هتتعب في الاول، هتتعب في الاول، لكن بعد كده هتلاقي في شغل، هتلاقي في خير ربك بيبعتهولك. ربنا بيكافئ الصبور، ربنا بيكافئ الملح اللي بيداد، يشوف اماكن، بيبحث، بيدور هنا بيدور هنا، اللي عنده عزم. كويس؟ اللي عنده عزم وصبور، مش اللي بيزهق بسرعه، مش اللي بيتعب بسرعه، مش اللي بيتنرفز بسرعه، مش اللي بيتأفف بسرعه، مش اللي بيتذمر بسرعه، مش اللي بيطلع. تلاقي اغلبيه الشباب، في شباب بيبقوا ما عندهمش حماس، شباب كسول، شباب من النوع اللي هو بيتذمر من اقل حاجه، اللي هو بيطلع بيعلق غلطه على شماعة الغير. كويس؟ لا، لازم تتعب، لازم تعرق، لازم تطلع على كتفك انت، مش على كتف حد تاني، علشان تكون انت وانت قاعد في اخر المشوار تبقى فخور ان انت عملت نفسك بنفسك. ربك اداك فرصة انك تسافر علشان تكافح، علشان تلاقي لقمة عيش حلال لولادك. علشان خاطر ولادك لازم تصبر وتستحمل، علشان خاطر ولادك لازم تكون واجهة مشرفة، عشان يكونوا ولادك فخورين بيك، يبقى بلدك هتبقى فخورة بيك. دي رسالة زي ما بقول لك، ان الغرب لو انت عايش في مجتمع غربي يعرف تقاليد وعادات الشعب المصري، اخلاق الشعب المصري، النخوة والرجولة والشهامة اللي موجودة في الشعب المصري. انت رحت عرفتهم
مكان ما هما موجودين. ده شخص ما قدرش ينزل مصر ويعرف ويحتك بمعدن الشعب المصري وشباب وبنات الشعب المصري. حضرتك بتقدم رسالة، انت بتروح له لحد عنده وبتعرفه هو ده الشعب المصري، وهو ده المعدن ورجالة وشباب الشعب المصري. وقت الشدة الراجل ب100 راجل، قد الشغل، قد العرق، قد الكفاح. لما قال انا ليا هدف، استحمل علشان يوصل للهدف بتاعه. ما تعبش، ما تقففش، ما تزمرش، ما علقش فشله علشان معد غيره. دي البلد فيها وفيها، ده انا كنت شايف، ده انا كنت عامل. لا ابدا، كل البلاد فيها اللي عندنا، فيها سلبيات لكن فيها ايجابيات. لازم تكون روحك حلوه، لازم يبقى عندك تسامح، يبقى عندك اراده، عندك كفاح، تكون انت. لازم تحقق مستقبلك اللي انت اتغربت عن اهلك، اتغربت عن ولادك، اتغربت عن زوجتك علشان تحققه. لازم تكون نموذج مشرف. تشرف، قبل ما تشرف بلدك هتشرف نفسك، واهلك هيكونوا فخورين بيك. حققت ذاتك، حققت طموحك. كويس. وخلينا نتفق على اتفاق، انت في غربتك ديت هتحط لنفسك ليميت معين، وقت معين هتكون موجود فيه على ارض البلد. حقق نفسك في الوقت ده، وحاول بقدر الامكان ان الوقت ده ما يطولش. اتعب، اجهد في وقت قصير علشان ترجع بلدك تاني، تحقق طموحك، تبدأ تعمل مشروع. تمام. وحققت ذاتك خلاص في ارض بلدك. يبقى لازم تكون واجهة مشرفة لمصر، لازم تكون على قد الكلمة مصري، مصري محترم، مصري بأخلاقك العالية، مصري بطموحك، مصري بشهامتك، مصري بنخوتك. كويس. مش هتعرف الكلام ده إلا لما تكون في بلد أوروبي وتحتك بأي مشكلة. هتعرف تعامل الأوروبيين مع بعضهم، ولو العربي مع الأوروبي هيبقى عامل إزاي. النخوة جواك بتحركك، الشهامة اللي جواك بتحركك. كويس. ده مش موجود بره، ده عندنا احنا وبس. احتكار عند المصريين والعرب عموما، مش هتلاقيه بره، لكنه جواك. خدته معاك ميراث من المصريين او من العرب او من البلد انت مهاجر منها، وطنك الام مديك عقائد راسخة عندك، هتحتاجها وقت الشدة وهتلاقيها وقت الشدة. الاحتمال ده مش موجود عند كتير، الصبر مش موجود عند كتير، الإيمان اللي ربنا مديهولنا مسخره جوانا. كويس. لازم الطموح، لازم تعرق، هتكافح، هتناضل، هتلاقي نفسك في الآخر خالص حققت هدفك. هتلاقي نفسك قاعد ومرتاح وبتفتكر الأيام دي. كويس. هتلاقي نفسك بقيت واجهة مشرفة، شرفت نفسك، شرفت بلدك. قال لك لا، ده المصري لا يعلى عليه، أدبه وأخلاقه، فرض سيطرته في المجتمع اللي حواليه. اديت فكرة بره ان مصر والمصريين رجالة، كل اللي بيجي من مصر رجالة على قد المسؤولية. فلازم حضرتك كلمتك تكون على قد الرد، لازم تكون كلمتك على قد المسؤولية. ما تخرجش كلام كده وخلاص. كلمتك اللي بتخرج منك يا حسنة يا سيئة، ده كله في ميزان حسناتك. لا، انا اقول كلمة كويسة طيبة تكون ليا، ما تكونش عليا. لازم يكون خارج بره مصر، خرجت بره بلدي، ركبت الطيارة، اكون مصري قلبا وقالبا، اكون سفير بلدي بره مصر. هعرق، هتعب، الموضوع مش بالساهل، الموضوع مش بالساهل. لا، تعب وعرق وجهد، لكن بعد كده ربك، والكل مجتهد النصيب. ربنا قال لنا كده، ربك وعدك من فوق 7 سما، اتعب وعرق وهديك من خيري كتير. لازم يا جماعة علشان خرجت بره مصر لازم تكون مصري فعلا فعلا فعلا. هتلاقي الناس كلها بتنحلي لك الاحترام، يقول لك لا الراجل ده محترم،
الشعب المصري كله محترم. كونك انك انت حد كويس وحد محترم يبقى الشعب كله هيتحكم عليه من خلالك. قيس بقى انك انت لو كان بانت منك سلبيه، كويس، لا ده مش متحمل مسؤوليه، لا ده ما عندوش طموح، لا ده محلك سر، اديت انطباع سلبي. كويس، ممكن حضرتك لو فقدت الوظيفه دي ممكن الاونر ما يشغلش مصري تاني بسببك. شوف انت عملت ايه، حكمت على كل مصري من وراك هيكون له لقمه عيش ان هو لا مش هجيب مصري تاني. اذا كنت انا جبت مصري اولاني وعمل فيا وسوى، ما كانش عنده طموح، ما كانش بيشتغل، كان كسول، لا انا عمري ما هجيب مصري تاني خلاص، انا هجيب اي جنسيه تاني لكن ما اجيبش مصري. ما هو انا شفت قدامي العينه قدامي اهي، ما كانش بيستحمل ضغط شغل، ما كانش بيعرف يتكلم مع الناس، كان دايما بيتخانق، دايما بيسب، دايما بيقول كلام وحش، بيتلفظ بالفاظ وحشه، بيهين كل الناس اللي حواليه. لا ده مش وجهه مشرفه لبلده، انا اسف، شوف واحد تاني. طب انا ليه ما اعمل كده؟ ليه؟ لا انا ديني امرني بكده ولا اخلاقي امرتني بكده ان انا اتعامل بالمعامله وحشه. لا انا اعرف كل الناس مين هم المصريين باخلاقهم، بطموحهم، بشهامتهم، بنخوتهم، بغيرتهم اللي مش هنلاقيها مع حد تاني. كويس يا جماعه، لازم علشان اتغربت عن بلدك لازم هتستحمل حاجات كتير جدا جدا جدا. انت هتبدا تكون مستقبلك، علشان تكون مستقبلك في سبيل تحقيقه لازم يهون عليك بعدك عن اهلك، لازم تتعب اكتر، تعرق اكتر، تجتهد اكتر، تطور نفسك بنفسك. كويس، هتلاقي نفسك في الاخر خالص نجحت بطموحك بعرقك انت مش بحد تاني. ما ينفعش حد تاني يقول ده انا اللي خليتك تنجح، بالعكس، طموحك كان عندك انت، ارادتك كانت ليك انت، ايدك عافيه طلعت بيها. كويس، في الاخر خالص هتبقى فرحان باللي انت وصلت له. انا متشكر جدا واسف ان طولت عليكم، كان لازم ابلغ الرساله دي لشبابنا واخواتي المصريين بره مصر. كويس، اكون شاكر لكم لو الفيديو عجبكم ودوستوا اعجاب، ولو كان اول مره تشوف حضرتك الفيديو دوت يا ريت تشارك الرابط مع الغير عشان الفايده تعم، وتشترك في القناه علشان يوصلك كل جديد. شكرا جدا لحضرتك. مهندس وائل محمد بكير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.